مساء الخير مشاهدينا، أنا حنان عمر جيلاني وأقدم لكم أخبار العاشرة كالعادة. دائما نبدأ بأهم وأبرز العناوين. ازدياد نتائج امتحانات شهادة الثانوية الوطنية لهذا العام بنسبة 4% عن العام الماضي. الإشادة بدور مجتمعي في عملية التعليم والتعلم في دباروا. 127 سدا وحفيرا شيد في الأوسط يساهم في تأمين مياه الشرب والتنمية الزراعية. الرياض وأنقرة توقعان اتفاقيات عدة في مجالات أبرزها الطاقة والدفاع. الرئيس الصيني يريد تعزيز الشراكة الاستراتيجية مع الجزائر. أوروبا تحاول استئناف علاقتها مع أمريكا اللاتينية بعد 10 سنوات من آخر قمة. صرحت الدكتور بسرات قبرو مدير مركز التقييم والمعايير في المعهد الوطني للتعليم العالي والبحوث إن نتائج امتحانات الثانوية العامة الوطنية لهذا العام زادت بنحو 4% مقارنة بالعام الماضي. وقالت إنه من بين 14,320 طالبا جلسوا للامتحان حصل 4,664 طالبا أي 32.6% على درجات عالية بين الدبلوم والبكالوريوس. ومن بين هؤلاء حصل 3,174 أي 22.2% عن شهادات البكالوريوس، وحصل 1,490 أي 10.4% على الدبلوم. وأشارت إلى أن من إجمالي عدد الناجحين 48% من الطالبات و45.7% من طلاب العلوم و25% من طلاب الآداب. وقالت إن 98% من الطلاب الذين درسوا في المدارس النظامية والفنية، بينما نجح 94% من 214 طالبا أعيدوا الامتحان في الحصول على الدرجات ودبلوم. عقد امتحان شهادة التخرج الوطنية في الفترة من 13 إلى 18 من مارس هذا العام في 10 محطات في جميع أنحاء البلاد، وكذلك في الرياض وجدة وبالمملكة العربية السعودية. قدم مركز التقييم والتقدير أطيب تمنياته للطلاب الذين نجحوا والتحقوا بالكليات، وشجع أولئك الذين لم يسجلوا على الاستفادة من فرصتهم للمحاولة مرة أخرى. تم الإشادة بدور المجتمع في تحسين خدمات التعليم خلال تقييم لعملية التعليم والتعلم للعام الدراسي 2022-2023 الذي عقد في مديرية دباروا خلال 14 من يوليو. حضر الاجتماع رئيس فرع وزارة التعليم بالأقليم الجنوبي ومدير مديرية دباروا والمشرفون والمعلمون. ووفقا لمسؤول التعليم في المديرية الأستاذ عقبو ملس، قاطع 4% من الطلاب البالغ عددهم 25,000 طالب لأسباب مختلفة، وقد بلغ متوسط 87% ممن أكملوا دراستهم بشكل صحيح. من جانبه أشاد الرئيس فرع وزارة التعليم في الأقليم الأستاذ حبتزكي كيدانة بالدور المجتمعي الفعال وما قدمه من دعم شامل، حثا المعلمين للحفاظ على مزاياهم والاستفادة من دورهم الرائد. وناشد مدير مديرية دباروا السيد فروانجل تخل هيمانوت الطلاب بهدف التحقيق والتعرف على الأسباب المؤدية إلى مقاطعة التعليم وإيجاد الحلول لها. يقدم 127 خزانا للمياه بما في ذلك 85 سدا من مختلف الأحجام التي شيدت في سنوات الاستقلال الماضية تقدم مساهمات جديرة في تأمين مياه الشرب للناس والماشية والتنمية الزراعية. وقال رئيس فرع البنية التحتية الزراعية المهندس أبراهام دانييل لوكالة الأنباء الوطنية إيرينا إن السدود التي تبلغ سعتها أكثر من 16.5 مليون متر مكعب من المياه، بالإضافة إلى أكثر من 80 سدا كبيرا مبنيا من الإسمنت والحجارة، ساهمت في ترقية الزراعة المطرية إلى الزراعة المروية. وقال إنهم يتحولون إلى الزراعة المروية وإنتاج الخضار والفواكه على مدار العام
مما يساهم ذلك في تلبية متطلبات الأسواق. وأشار إلى أن السدود التي تسع 1.7 مليون متر مكعب من المياه ضمنت توفير مياه الشرب للماشية، مضيفا أن سدود عدك وأفديو وعد حوشة على وشك الاكتمال. وأضاف المهندس أبراهام أن العمل جار لحماية هذه السدود من الانجراف بمعالجة مساقط المياه حتى تتمكنوا من تقديم الخدمة لسنوات أطول. وحث المواطنين على استخدام هذه السدود بالشكل الصحيح والعناية اللازمة بها. قد أسفرت العلاقة الثلاثية بين أولياء الأمور والمعلمين والطلاب عن نتائج جيدة في مديرية عد قيح ودك محرر الإقليم الجنوبي، حسب ما قيل في الاجتماعات التي عقدت لمناقشة الوضع التعليمي. كانت النتائج التعليمية في مديرية دك محرر جيدة بشكل عام من خلال الأنشطة التي تم تنفيذها من المدرسة إلى الإقليم، ولكن البنية التحتية القديمة والمرافق كانت بحاجة إلى الاهتمام. تم تنفيذ برنامج محو الأمية في محطتين، كما تم توفير فصول مسائية من الصف الثامن إلى 11، وتبرع الجمهور بحوالي 5025 نقفة نقدا وعينيا لتشجيع المعلمين ولعب دورا محمودا في مراقبة أطفالهم. وبالمثل كان في مديرية عد قيح 52.2% من 86.7% من الطلاب الذين الناجحين في العام الدراسي 2022-2023 من الطالبات. وشكر رئيس مكتب التعليم في المديرية الأستاذ بين تسفاي المواطنين على التبرع بأكثر من 62 كنتالا من الحبوب والمال هذا العام. قال رئيس فرع وزارة التعليم بالإقليم الجنوبي الأستاذ هابتزكي كيدانة إن نتائج جهود المعلمين أصبحت أكثر إشراقا. درب الاتحاد الوطني للشباب وطلبة إريتريا فرع مديرية تسني 127 طالبا، من بينهم 95 طالبة في مهن مختلفة لمدة شهرين تقريبا. وقال رئيس مكتب الشباب في المديرية الشاب ملس قبراي إن التدريب قدم ل 101 طالبا في الإسعافات الأولية و26 طالبا في الرسم، حيث قدم أعضاء مكتب الصحة في تسني الدورة النظرية والتطبيقية للإسعافات الأولية، بينما قدمت الدورة الفنية بهدف تعزيز معرفة الطلاب الذين حصلوا على الدورة قبل 4 أعوام. وأشار إلى أن التدريب كان ناجحا بفضل الجهود المشتركة للهيئات الحكومية والجبهة وشركاء آخرين. وشكرت ممثلة الخريجين مكتب الشباب في المديرية والمعلمين الذين كرسوا وقتهم لتعليمهم، مؤكدة تفعيل المعرفة المكتسبة على أرض الواقع. ونصح مدير إدارة مديرية تسني السيد سيوم جبريوسوس المشاركين بتطوير دراساتهم المهنية إلى جانب دراساتهم الأكاديمية. فاصل ونعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي، رجاء ابقوا معنا. أن الرياض وأنقرة وقعتا عددا من مذكرات التفاهم في عدة مجالات، من بينها الطاقة والاستثمار المباشر والدفاع. وقالت الوكالة إن الرئيس التركي رجب طيب أردوغان وولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان شهدا توقيع عددا من الاتفاقيات الثنائية بين البلدين. وقال وزير الدفاع السعودي الأمير خالد بن سلمان إن السعودية وقعت عقدين مع شركة الصناعات الدفاعية التركية بايكار لشراء طائرات مسيرة بهدف رفع جاهزية القوات المسلحة وتعزيز قدرات المملكة الدفاعية والتصنيعية. وأضاف الوزير أن البلدين وقعا أيضا خطة للتعاون الدفاعي. دعا الرئيس الصيني شي جين بينغ إلى تعزيز العلاقات مع الجزائر، وذلك خلال لقاء عقد في بكين مع نظيرها الجزائري عبد المجيد تبون، فيما تسعى بكين إلى تنويع مصادر إمداداتها بالطاقة.
وقال الرئيس الصيني لنظيره الجزائري خلال لقائهما في قصر الشعب في بكين إن الصين مستعدة للعمل مع الجزائر لتعزيز التواصل الاستراتيجي وتعميق التبادل والتعاون وضمان تطور مستمر وطويل الأمد للشراكة الاستراتيجية الشاملة بين الصين والجزائر. وتسعى الجزائر أكبر مصدر للغاز الطبيعي في أفريقيا إلى الانضمام إلى مجموعة بريكس التي تضم روسيا والصين وتقدم نفسها كثقل موازن للقوى الاقتصادية الغربية المهيمنة. وشكر تبون الرئيس الصيني على دعم بكين لمسعى الجزائر للانضمام إلى بريكس التي تضم إلى جانب روسيا والصين الهند وجنوب إفريقيا والبرازيل وكذلك منظمة شنغهاي للتعاون. تحتفل بروكسل بقمة الاتحاد الأوروبي ومجموعة دول أمريكا اللاتينية ومنطقة البحر الكاريبي بهدف استعادة أوروبا العلاقات مع شريك تريد أن تقربه أكثر من أي وقت مضى مع وجود مصالح مشتركة بينهما. ويشترك في رئاسة القمة رئيس المجلس الأوروبي شارل ميشيل ورئيس وزراء سانت فينسنت وجزر غرينادين رالف غونزالفيس بصفته رئيس جماعة دول أمريكا اللاتينية ومنطقة البحر الكاريبي. وأشارت مصادر إلى أن على طاولة الاجتماع العديد من الموضوعات التي يتم مناقشتها بين زعماء أوروبا وأمريكا اللاتينية، منها كيفية تسخير الإمكانيات الهائلة والفرص التي يوفرها التحول المزدوج البيئي والرقمي لزيادة رخاء المواطنين. لقي ما لا يقل عن 10 أشخاص حتفهم وفقد أثر نحو 20 آخرين في انهيار أرضي جراء الأمطار الغزيرة على طريق تربط بوغوتا بجنوب شرق كولومبيا وفق ما ذكرت خدمات الطوارئ. وأفاد رجال الإطفاء عن فقدان أثر 20 شخص في الانهيار الأرضي الناجم عن الأمطار الغزيرة بالقرب من بلدة بوينتي كويتام في مقاطعة كوندينا ماركا. ووقع الانهيار الأرضي على بعد نحو 60 كيلومترا من بوغوتا. وتولى رجال الإطفاء إجلاء نحو 40 شخصا، نقل 6 منهم إلى مستشفيات المنطقة. في الختام إليكم تذكيرا بأهم ما جاء في هذه النشرة. ازدياد نتائج امتحانات شهادة الثانوية الوطنية لهذا العام بنسبة 4% عن العام الماضي. الإشادة بدور مجتمعي في عملية التعليم والتعلم في دبروة. ارتياح لمساهمة السدود والحفاير في توفير المياه. الرياض أنقرت واقعان اتفاقيات عدة في مجالات أبرزها الطاقة والدفاع. الرئيس الصيني يريد تعزيز الشراكة الاستراتيجية مع الجزائر. أوروبا تحاول استئناف علاقتها مع أمريكا اللاتينية بعد 10 سنوات من آخر قمة. انتهت النشرة، إلى اللقاء.